السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات تعليم الأندرويد. فيديو النهاردة عشان حل مشكلة ظهرت بعد عمل أبديت للأندرويد ستوديو للنسخة 4.2 البيلد 29 أبريل 2021. طيب إيه المشكلة اللي ظهرت؟ جينا نعمل بيلد للبرنامج بتاعنا في الاندرويد ستوديو، جينا لقيناه جايب لنا المسج دي: Please remove usage of JCenter Maven repositories from the build scripts and migrate your build to other Maven repository. طيب ايه المشكلة برضو؟ احنا جينا فتحنا موقع JFrog، بيقول لك ابتداء من 21 مايو service will no longer be available. تمام كده. طيب ايه بقى هنعمل ايه بقى عشان نحل المشكلة دي؟ لو جينا نبص لقينا ظهر لنا كده في two warnings هو معلم عليهم اهوت. بص على جي سنتر في التوب ليفل بيلد، هنجيبها ازاي الاول؟ لو احنا في بين غير او تاب غير الاندرويد، هنفتح من هنا ونجيب الاندرويد، وبعد كده عند الجرادل سكريبتس هنجيب جرادل بيلد جرادل. دبل كليك هيفتح لك الصفحة دي. هنلاقي هنا جي سنتر وهنا جي سنتر في التوب ليفل بيلد وفي الاول بروجكتس. طيب نعمل ايه؟ عندنا حل من اتنين. اول حاجة نيجي نقف كده، تعمل هوفر كده على الجي سنتر وتقول له more actions، يقول لك ايه؟ replace with Maven Central. هدوس عليها كده، وهنا الجي سنتر التانية كده تعمل هوفر عليها برضو اهي، يا اما تعمل more actions او تدوس على علامة التب دي او الادفايس دي وتقول له ايه؟ replace with Maven Central، ونقول له sync. بص كده عامل لك علامة صح، والكود analysis has been suspended، والدنيا تمام وكده. ايه؟ مفيش اي بيعمل synchronizing. وتتأكد او قبل ما تعمل مافن سنترال تتأكد ان انت كونكتد بالانترنت، تتأكد ان انت كونكتد بالانترنت عشان هيعمل داونلود. بيعمل synchronizing، نسيبه خالص لحد ما يخلص. تمام، عمل سينكرونايزنج وشايف علامة الصح دي كاتب لك نو بروبلمز فاوند. ممكن نقول له ران للبروجرام بتاعنا، وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا بتاع الميجريشن فروم الجي سنتر للمافن سنترال ريبوزيتوريز. يبقى كده خلصنا الفيديو. يا ريت يكون الفيديو عجبكم، ويا ريت لو الفيديو عجبكم ما تنسوناش من صالح الدعاء، والسلام عليكم.